الدوشه اللي انتوا عاملينها دي وايه الضجه اللي انتوا عاملينها دي؟ كل ده علشان بنتي قصت شعرها قدام الكاميرا؟ ايه الغلط اللي هي عملته؟ يعني تصرف عادي جدا مفيهوش اي حاجه. اوعى تفتكر ان انا ممكن اجي على بنتي علشان خاطر اكسب رضاكم. دي بنتي اللي ماليش غيرها واللي بحبها.